السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في قناه كويزين فاسيل مع ابتسام. وصفه جديده ان شاء الله. غنقدم لكم بسيطلات بالدجاج بنكهه الحوت، نتمنى من الله انهم يعجبوكم. بالنسبه للمقادير، انا قسمتهم هنا باش ما ندوخكمش. عندي هنايا الدجاج، انا دايره هنايا واحد نص دجاجه وزيده معاه واحد صدر ديال الدجاجه اخرى. عندي هنايا واحد 3 ديال البصلات كبارين، وعندي واحد 2 دروس ديال الثومه. عندي هنايا كما كتشوفوا الربيع، عندي البزار، عندي سكينجبير، التحميره، الخرقوم، شويه ديال زعفران شاره والكمون. اللي كيستعمل ضمات البنه يستعمل ضمات البنه ديال السمك. عندي معلقه كبيره ديال الزبده، واكيد غادي نديرو زيت عاديه. وعندي هنايا عصير الحامض. بالنسبه للدجاج عندي هنايا الشاريه الصينيه، عفوا غادي نرطبها. بسم الله. درت معاها واحد ورقه ديال الرد باش كتعطيها البنه. انا هنايا استعملت الشعريه ديال الارز كتعجبني، نتوما استعملوا اللي متوفره عندكم واللي كتعجبكم. جهه اخرى عندي مقنه، عندي فيها معلقه كبيره ديال الزبده، غادي نزيد شويه ديال الزيت. عندي فلافل الوان، عندي البورو، ممكن تستعملوا البصله، وعندي واحد 2 دروس ديال الثومه. كذلك عندي، اسمحوا لي هنايا غندوخكم، ما عرفتش واش قلت لكم اللوب ديال الحامض مسير غنديروه مع الدجاج. دابا هنا شفت القشور د الحامض عاد تفقعت. الوغ بالنسبه لهاد المقله غادي نديرو معاها نفس التوابل اللي درنا مع الدجاج، يعني التحميره، الخرقوم، السكينجبير، البزار، الكمون والربيع. غادي نديرو زيتون مقطع، وعندي هنايا شويه ديال لي شامبينيون كما كتشوفوا باقي مجمدين. غنخليهم يتطلقوا شويه، عاد نتكتكهم رقاقين، حيت شخصيا نتوما الا كيعجبوكم هكا ممكن ديروهم، ولكن شخصيا انا وليداتي الا لقاوهم ما غاديش ياكلوا لي نهائيا هاد البساطلات، فكنتكتكهم مزيان، كنردهم رقاق، عاد كنديرهم في الحشوات. غنبداو على بركه الله التحضيرات ديالنا. الوغ على بركه الله غادي ندير البصله ديالتي. بسم الله. يعني غنطيب عادي. غادي ندير هنايا نصف الكميه ديال الحامض، النصف الاخر نخليه البوارو والفلفله اللي درناهم كيتشحروا اون ميم طون. غادي ندير اللوب ديال عصير ديال حامض مسير، غندير ديك الزبيده، غندير الزيت واحد 4 المعالق كبار، زيت عاديه، زيت نباتيه. وغادي ندير سمحوا لي حصل خير صافي. وغادي نحاول ندخل هاد الشرموله في الدجاج، وغادي نديرو في الاول يتقلى واحد شويه على عافيه شويه مجهده ياك، ومن بعد غادي نقص عليه ونخليه يطيب. فوالا رجعت لكم. هنايا الدجاج ديالنا ها هو كيتقلى. عندي هنا البصله، عندي داك البورو عفوا والفلافل نستعملهم كما قلت لكم الشامبينيون اللي قطع فرقه. غنزيد عليهم الحامض مسير والقشور ديالو، ونزيد عليهم التوابل وعصير داك المعلقه اللي بقات ديال عصير الحامض. كما شفتوا ما استعملتش نهائيا ديال الصباح، ما استعملتش نهائيا الملحه، لان درنا العصير الحامض والحامض مسير عندي انا حايل، يعني عندي مالح حتى الاخر. وغادي نغتيفي لو نشوف شنو ناقص وشنو ما ناقصش. ان شاء الله غادي نستعملوا لاصوص صوجا، نسيت ما ذكرتها لكم قبيله، حقتها الاخير. هنا غنخلي هاد المكونات ينسجموا مع بعضياتهم. غادي نقطع الشعريه الصينيه
وغنسينا على الدجاج ديالي يطيب. ان شاء الله ملي غيطيب الدجاج نتلاقاو باش نكملوا المراحل ديال البساطات ديالنا. رجعت لكم نقول لكم انني غنزيد شويه ديال الماء، غير شويه ماشي بزاف، لان البصله الدجاج كيطلقوا الماء ديالهم سورتو تشحروا، فديجا راهم طلقوا. صافي غادي نسد عليه هنايا يطيب ونتلاقاو ان شاء الله من بعد. فوالا هنايا الدجاج ديالنا طاب، غادي نخليو ديك الضميره نعتذر على الصداع ديال وليدات في الزنقه، العطله بدات. فوالا غنخليو هاد الدغيميره هادي حتى كتوقف الزويته ديالها. وهاد الدجاج هذا شوف كي وسخت البوطه، هاد الدجاج هذا غادي نخليه يبرد وغادي نقطعوه ان شاء الله ونتلاقاو باش نكملوا التتمه ديال هاد البساطات ديالنا. فوالا البنات، هنايا زدت على الخليط ديال الفلافل والشامبينيون، زدت عليه الشعريه الصينيه بعد ما صفيتها وقطعتها. غادي نزيد الزيتون. هنايا الدجاج ديالي من بعد ما برد قطعته، ماشي نتفتو، قطعته باش يجينا زعما بحال الحوت. نديرو شويه د الخضع. فوالا غادي ندير صوص صوجا، واحد 2 معالق كبار، انا عندي هنايا ثقيله. وهذه الدغيميره ديالنا من بعد ما وقفات، يعني شحرات مزيان. هادشي كلشي غنردوه يعاود يتشحر فوق البوطه. وغادي نذوقوا الملحه ديالتنا. انا ذقت كل حاجه يعني بوحديتها جاتني مزيان، ولكن غادي نعاود نذوق ان شاء الله من بعد ما تخلط هذا الشيء. غنرد هاد المكونات يتشحروا ونخليهم يبردوا ونتلاقاو باش نمونطيو ان شاء الله البساطلات ديالنا. غندوب شويه ديال الزبده والزيت باش يبردوا، باش من ندهن بهم الورقه ما يقطعوش ليا الورقه. هنا اللي كيتوفر على الكروفيت يقدر يزيدوا معاهم، يزيدوا مع الفلافل، يزيدوا معاهم تما في ديك المرحله. الا بغيتو كاع ما طيبوهش غيطيب غير مع البسطيله باش كيبقى باين. ملي كنطيبوه في الحشوه وكنعاودو ندخلوه للفران كيزيد يتكمش. فملي ديروا يعني الفلافل ديالكم والشامبينيون وداكشي، مي طفيو لوحوا لي كروفيت ديالكم وغطيو عليهم وخلطوا جميع المقادير وعمروا البساطله ديالكم، راه كيجيو زوينين. انا غادي نردو هادو كما قلت لكم يتشحروا ونخليهم يبردوا ونتلاقاو ان شاء الله باش نمونطيو البساطلات ديالنا. رجعت لكم، انا بديت هنايا كنصايب وصايبت صينيه اخرى كنخليهم هكا محلولين باش كينشفوا. نصايب معكم واحد الجويجات ان شاء الله. قبيله حنا خدامين دابا شدات العكس. انا غادي نجيبها على الجهه الحرشه كيف ما كتعرفوا كلكم. غادي ندهنها بخليط ديال الزبده والزيت، بطبيعه الحال كيكون بارد. حشوه كذلك بيان سور كتكون بارده. وغادي نبقى نجمع وغادي ندهن كما قلت لكم بخليط ديال الزبده والزيت. غتسمحوا لي البنات غنخدم بيديا عادي. انا كنجمع غنجيب طرف اخر. انا هنايا الورقه عندي كبيره، شي قسمتها على 4.
غادي نقلبها وغادي نعاود نضغط عليها. هاد المره غادي ندهن، غادي نجمعها باصفر البيض، كنزيد فيه شويه ديال المليحه باش كتحيد لنا ديك الزفوريه. انا كنجمع، كلكم كتعرفوا تبارك الله كيفاش يعني البسطيله كيفاش كتجمع كلها والطريقه ديالها. انا ملي بغا يدير خليط ديال الطحين والماء يديرها. غادي نعاود لكم حيده اخرى ديجا مقدمه لكم، هذه مقطعه ديجا مقدمه لكم في القناه، يعني في الاول زعما كاين دابا قلت لكم ديك الاول بحال زعما دابا تبارك الله يعني في الفيديوهات الاولى قدمت لكم بسيطلات، وحده ديال الحوت وحده ديال الدجاج باللوز، كيجيو زوينين حتى هما. صافي غادي نخليهم ينشفوا وغادي نديرهم في المجمد كي غادي ندير ليهم، غادي نعاود غادي نلففهم مزيان في بالبلاستيك باش ما يدخلهمش الهواء، باش ما يقصهمش الماء بلوتو، وغادي نخليهم يجمدوا. وديك الساعه غادي اما غادي نلفف كل وحده في بابي سوليفان ونديرهم في بواطات، اما كنفرق بيناتهم بميكات، وهكا كيجيوني ساهلين. وكان ملي كنبغيوهم كنجبدوهم مباشره من المجمد كنجبدوهم للفران يكون سخون، كندهنوهم بزبيده او فوالا بزبيده، كندهنوهم بزبيده وكندخلهم كما قلت لكم ديريكت الفران يكون سخون، وكنتناولوهم بالصحه والراحه. بقات لي انا وحده غنكملها وغندير هاد لازيطاب كاملين اللي قلت لكم نخليهم ينشفوا، من بعد غادي نديرهم يتجمدوا، وان شاء الله نتلاقاو من بعد ما نطيب شي وحيدات العشاء، نتلاقاو باش نشوفوا الشكل النهائي ديالهم. فوالا من بعد ما خرجوا من الفران كيجيو على هذا الشكل هذا. انا دهنتهم بالبيض باصفر البيض وشويه ديال الحار، كيجي لوغو ديالهم زوين، كيجيو مقرمشين. الوصفه ديالتنا سالات، ان شاء الله نلقاكم في وصفات اخرى، فيديوهات اخرى في احسن الاحوال. كما العاده خليت لكم راحه الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.